أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. لي ليس ال ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب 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 ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. والمغرب ولكن إن البر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. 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 من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقى وأقام الصلاة وآتى الزكاة
وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والموفوا بعهدهم إذا عاهدوا والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والم- والموفون بعهدهم إذا عاهدوا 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 والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس والصابرين في البأساء والضراء وحين والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس الصابرين في البأساء وضراء وحين البأس والضراء وحين البأس وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك الذين صدقوا أولئك الذين صدقوا أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وأولئك هم المتقون अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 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 ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة
والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والمساكين وابن السبيل والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا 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 والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس والم والمف موف والصابرين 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 في البأساء والضراء وحين البأس والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس وحين البأس أولئك الذين صدقوا नीचे करें أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وأولئك هم المتقون